بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء ديالي وصديقاتي ولادي وحفادي، كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ لاباس بخير الحمد لله. عندنا واحد الموضوع اليوم ديال هذا غادي نهضروا عليه. بسم الله توكلنا على الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. أصدقاء ديالي، عندنا واحد الموضوع اليوم ديال أموكار ديال طنطان. كانوا الناس، كنا أنا وحدة منهم كنت استفدت منه، كنا خدمنا وعاونا بحال الشرطة، بحال الناس اللي كيجيو المخزن، كنا تنخدمو تنطيبو تنغسلو تنستافدو شوية تنديو شوية تيخلصونا داك شوية. دابا أموكار ما تلا حنا تنستافدو منو والو صحاب طنطان. علاش؟ عندنا جايبين الناس من الداخل، وجايبين اللي غيعاونوهم من الداخل، وجايبين اللي غيخدموهم من الداخل، وبعد غادي تجيبوا الناس من الداخل ويستافدوا الناس ديال الداخل. حنا لا جايبينو عندنا، خليو عندكم ونظموا عندكم، حيت حنا ما عندنا فيه حتى فيها. غتخليو لينا الزبل، تخليو لينا هادوك الجريدات فين تيجلسوا الوليدات الصغار يدوزوا فيه العشية ديالهم، عامر زبل، عامر حاشاكم البوالات، عامر الويل الكحل. اش غنستافدوا حنا من هذا موكر؟ هذا ترم 24 هو اللي كيستافد منه، دار كل منشار. راه استافد بعدا من ديال اسميتو، من ديال العمالة، وحنا استفدنا. يلا ما استفدنا والو. تخليو لنا الزبالة وتخليو لنا الويل وتخليو لنا النقر وتخليو لنا المقاتلات ديال الناس وتخليو لنا المقاتلات ديال الافريقيين. ايوا يلا ما مستافدين منكم والو. ودي كون درتوها موكار ديالكم وديتوه البلاصة فين منين جبتو الناس ديالكم اللي غيخدموكم ويعاونوكم، اللي مستافدين معكم. وحنا راه ما مستافدين. كان مرا رماله مسكينه ما عندها فين تخدم، كان مرا مولات الوليدات اليتامى، كان المراة عزوز ما قادة تخدم، ما عندها تمشي بعدا غير تبرك ولا تغسل المعدات وتجيب بعدا شوية باش تخلص الضو ديالها والماء ديالها. غتخليو لينا المياه فيضان غيخلصوه المواطنين، غتخليو لنا الضو غيخلصوه المواطنين. يلا اش خليتو لنا؟ يا صايبوا لينا بعدا غير السبيطار، احنا ما قلنا والو، صايبوا لنا بعدا غير السبيطار ماشي مشكل. يلا نقصوا لنا غير في سميتو ديال الورقة ديال الضو. يلا ولا غير غادي يزيدوا صحابها موكار هنايا وترجعوا لينا حنايا تصبنونا وتحاربوا فينا. وحشومه عليكم. ملي بغيتو تنظموا موكار راه هما البلاد اللي غادي يخدموا فيه واللي غادي يستافدوا منه. يلا العيالات كانوا غادي يجمعوا دايرين شوية باش يشريو السلعة باش يبيعوا ويشريو، وحتى بعض العيالات تيجيو يجمعوا دوك الفليسات حتى تيجيو صحاب السلعة ديالها موكار عاد تيشريو. علاش ما تشري عند هذاك مول الحانوت اللي عندك اللي دائما معاك، باش مرة اخرى ملي تمشي عنده ما غاديش يخلي عليك. وين انت تيجي موكار 40 50 60 وتقول قاتلنا الجوع ما عندناش. ولا جيتو تشوفوا في بوشرويط وفي المنطاط وفي القزادر وفي سميتو معمرين الديور. يلا واش راه عند هذاك اللي في البلاد، ماشي تسنى حتى يجي ديال الشينوا وتشري من عنده. يلا باش نفعك هذاك الشينوا خلص لك شي ورقة ديال الضو، شفت لك هذيك الزنقة فين كان جالس تيخدم فيها وتيرون فيها، ودوك الميكات اللي كيتوحوا ديك الزبالة وديك الويل. راه خصكم تضربوا الفك في راسكم، راه هادشي راه ماشي معقول. الا بغيتو البلاد تزيد لقدام وتلقاو التقاد خصكم تخدموا مع المواطن ديال طنطان، ماشي تخدموا مع البراني. ان المواطن ديال طنطان مول السلعة عنده كلشي، وعنده الماعن، عنده الحوايج، عنده المان. انت غادي تمشي تشري منه، ماشي تمشي عند الشينوا تشري الا جا موكار، ولا تجي واحد جاي واحد داخل جاب الرحيل ديالو يحط لكم شي نهز جدات كوكوطو خالت كوكوطو عمت الجميلة وخالت الجميلة. مالكم ما عمركم شفتوا الماعن، ما عمركم شفتوا الدنيا. جميلة طيبي فيها غدا هذا موكار. لا هما المواطنين اللي عايشين هنايا فسميتو، ولا هما اللي جايين من الليل. ودا راه هاد المنتخبين هادو راه اش غنقول لكم، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي.